حدا بيقدر ياخدك مني. بسيبك وين ما كنتي، ما بيهون علي، مستعدة افديكي بروحي. ما بدي منك غير توافقي. يلا خلينا نهرب، يلا ننفذ بجلدنا. ايه موافقة نهرب. يلا. وقفوا! لا تتحرك! تعي بسرعة، تعي. شوفي ولا قل لي شو صاير؟ في حدا هرب من هون معلم. خليك هون ودير بالك. شوفي شو عم يصير ولا؟ في مين هرب من هون معلم وتخبى بين الصخور؟ طالما شفتوا انه في حدا هرب ليش واقفين هون انت وياه؟ لاقوا لي اياه. حاضر معلم. حاضر معلم. يلا كمشنا. يلا لشوف. حاضر. أنا رح أتغدى وأنت روحي دوري معهم، اتفقنا؟ امي بركي لقطوكي. أنت أوصي لغير محل. بديع الحقني. اطلع من هون ولا رويدة شو صار؟ شوفي راح من هون، بس ما قدرت اعرف مين هو. رويدة مين هاد؟ ما بعرف، عتمة كتير وما شفته. توزعوا، لا تخلوا ولا قرنة بالجبل ما تدوروا فيها. يلا امرك معلم. يلا امرك. حرك. وقف. أنا عسد. لك انت شو عم تساوي هون؟ عم دور معكم معلم. عم تدور وما في بإيدك غير بيل. وين باروتك يا غبي؟ تلبكت وطلعت بسرعة. يلا انقلع من وشي يلا. مرة تانية لا تتلبك. يلا رشا. يا ربي وين خافي لهالعلام؟ خير يا حنان خانم، شو عم تساوي هون؟ لك على شو عم تمشي ولد؟ كنت عم دور على العلم بس لقيته. شو بدك تساوي بالعلم؟ مشان المسرحية بابا قالوا لي انه بدهم علم. لك حنان لك وقفي يا بنت، وقفي شوي. مسرحية شو؟ ليش انت مو دريان بابا؟ زينب بدها تخلي الاولاد يمثلوا مسرحية ورح تصير مسابقات بين المدارس وكل الناس رح تعرف ضيعت صارصة. لك هي زينب عرفانة شو عم تخبص؟ المسرح فهمت يا معلم، فهمت. رح نساوي اللازم. شوفي حظك شو حلو، واخيرا اجوا دواياتك. خدي بلعي هون بس بسرعه. هدول مو كتار. يلا بلعي هون وبلا كتر حكي. بلعي يا بنت بلعي، يلا. تأمر أمر. ماشي. لا تاكل هم أبدا. بعد هيك من خلقتي ما بدي حدا واقف. خير شوفي. خبروني من شوي انه في خاين بيناتنا. بالله انا متأكد انه ما قدر يهرب، وانا بقول انه الخاين عزت. انا مستنيه على غلطة. ليش عم يطلعوا فيي هيك يا ترى؟ أنا حفظت كل شي بدك يا آنسة، بس أمي ما بدها يعني إجي معك. طيب انت ليش ما عم تسمحي لها؟ مالك شايفة شلون وضعت ضيعة؟ هلأ مو وقت التمثيل. معك حق، كل شي عم تحكيه مزبوط، بس المسرحية هلا وقتها. عم يعملوا كل هالشي مشان يخوفونا، يعني هن بدهم يسرقوا مستقبل اولادنا، بدك يانا نقعد نتفرج عليهم؟ مشان هيك انا وطارق قررنا نساوي المسرحية فورا. فكري منيح بالموضوع، ما لازم نحرم حالنا من شي ابدا.
هذا مستقبل أولادنا مو لعبة. بعدين بلكي بيسمعوا العالم باسم ضيعتنا بعد المسرحية، وبلكي بنلفت انتباه شي حدا. عن جد هالمرة أنا حاسة إنه بده ينفتح بوجهنا شي باب. طيب ماشي مثل ما بدك، يعني انت دارسة وفهمانة، خلص خدي البنت وخليها تشارك. تسلموا ماما. تسلمي يا زهرة، تسلمي. الله يسلمك. يلا امشوا قدام، يلا. مع السلامة. شو هالحكي؟ شو بدها تعمل هي؟ وباب شو رح ينفتح؟ ومين اللي بده يسمع باسمها؟ انتبه. تفضل، هي العلم يسلموا ايديكي. وهي القماشة اللي بدك اياها. يسلم هالديات هاتيهم عنك. شو صاير لهي؟ والله الظاهر انه طاير عقلها. امسك. هات انا بكمشه، بعيد. شو بك؟ زينب وقفي لك شوي. أهلين عمو محمود. شو؟ قال بدك تعملي مسرحية. وإذا الله وفقنا واشتغلنا منيح رح نشارك بالمسابقة. ايه قلت لي المسرحية لضيعتنا ما؟ إن شاء الله. ايه الله يوفقك. تسلم، يلا بخاطرك. الله معكم بالسلامة. باب خير. ما حدا عم يقدر يوقفك عند حدك. والله لهد المسرح فوق راسك. نيرمين، شبك مرضانة؟ مين انت؟ روح من وشي. شبك أنا أمك؟ انت كذاب. طيب ليش نكذب عليكي؟ انا ما بعرفك، نقلع من هون. لك أنت شو صاير لك؟ يلا نقلع ولا نقلع، يلا روح احسن ما اوصل. يلا. كله من الحب اللي عم تشربي. خير شو في؟ بدي احكي مع زيدان بشي كتير ضروري. شو هالشي ضروري؟ لك راح احكي قدامك، اعطيني التليفون. يلا ولا يلا جمعوا هون بسرعة. يلا نسرع شوي. يلا نصفوا. لو وين بدك تاخذنا؟ ليه وليه؟ صفي. صفوها بقى. مين من بيناتكم بتكون بنته لرشاد؟ مين هالبنت؟ شو ما عم تسمعوا؟ انا. منيح، ابقي هون، يلا. طيب. وقفي هون. عصام يلا، خذ اللي بتحتاجه. امرك زيدان، يلا امشوا. بسرعة لشوف، امشوا. يلا يلا هسا انت وياه. يلا بسرعة. امشوا. الو. يلا تحرك. طيب انا بلاقي لهم حل. رشا يلا بدنا نروح على ضيعة صارصو. ليش بدنا نروح؟ لانه الدكتور والانسه بدهم يعملوا مشاكل بالضيعة. هالمرة ما راح ينفذوا مني، بدي اخلص عليهم. يا ربي، بده يقتل لي ابني. ديالا ديالا ديالا، طمنيني، صار شي؟ ابدا ما صار شيء. انا رايح على البايكة،
إذا بدك شي ناديلي. ماشي. كأنك مو على بعضك. جدي لهلا ما رجع، ما في لا حس ولا خبر، انشغل بالي عليه. لا ينشغل بالك، بيكون طول بشغله، بهاليومين إن شاء الله بيرجع. ان شاء الله. رشا، استنيني انت والبنت بالمطحنة القديمة، بدي ابعتها على ضيعتها بس نخلص شغلنا. يلا خفية امشي. يلا امشوا يلا. اعطيني بسمة. حنان خانم ركيهم امبارح تشقيهم. انت لا تتدخل فهمان. استغفر الله، الا تيثبت اللي حلبه يا ربي. عم شو هاد؟ شوف جميل هالجملة مهمة كتير، ماشي؟ يعني لازم انت تحكيها من قلبك ولازم تكون منفعل وقتها، اتفقنا؟ دكتور طارق. خير. اهلين وسهلين، فوتي. ما بقدر شكرا. دكتور في مجال بدي اياك شوي؟ عم اسمعك احكي. لا بفضل نحكي برا. طيب شرفي. الارهابيين جايين على الضيعة. مين قال لك؟ شفتهم جايين باتجاه الضيعة. انا رايحة. استنى شوي، لا حدا يروح من هون، استنوا. الارهابيين قربوا على الضيعة. هلا وصلنا الخبر. ما اجوا اخذوا يلي بدهم ياخذوه، ليش رجعوا مرة تانية؟ شو بدهم؟ شو بيعرفني ليش جايين، بس انا جيت لكم مشان تعرفوا شو تسووا، بس يلاقوكم رح يقتلوكم، احسن شيء انكم تهربوا. طيب لوين بدنا نهرب؟ وتخبوا بطرف الضيعة. يلا. يا جماعة وقفوا شوي، ما حدا يروح لمحل، فوتوا شوي لجوا. بس انت شو عم تساوي؟ نحن مو متحركين من هون، مو بقيان وقت للمسابقة، نحن لازم نحضر لها. شو جنيت؟ بابا طارق عم يحكي صح، المسرحية كثير مهمة إلنا. هن رح يجوا يوم ويرجعوا، بس نحن ما فينا نشارك بالمسابقة ايمت ما بدنا. أهم شي هلا نخبي الأولاد من الإرهابيين، لازم نتخبى مشان إذا اجوا ما يلاقونا قد ما دوروا علينا، وبس ليروحوا هن بنطلع. بابا طارق معه حق، إذا لقينا مكان نتخبى فيه ما بيعود في خطر. وين بدكم تخبوا كل هالعدد؟ ما نو قلال. بابا قفا بيتنا في باكية قديمة، شو رأيك نتخبى فيها؟ ايه وتحتها كمان في غرفة كبيرة وبتسعنا، وإذا تضايقنا بننزل بنقعد فيها، شو رأيك بابا؟ طيب ماشي، بس بدك ديري بالك، رح شوف الوضع وارجع. دير بالك. ايه نسينا ديالا، أول شي رح يفوتوا على المستوصف. يلا روح. طيب رح روح بسرعة، لا تاكل هم، ماشي فورا. اطمن. وينك لهلا يا جدي؟ مالك بالعادة تتأخر؟ رجعوا؟ وينك يا دكتور المسرح؟ فاولة ما يا شبان؟ وصلنا على الضيعة، امشي نروح على بيتنا. بيت مين؟ انت شو عم تحكي؟ شوف شغلك. أكيد عاطينا شي حبة، صايرة عم تضيع حالها مثل الأولاد. أخ لو قدر أخدك على البيت، بلكي لما تشوفه بتتذكر كل شي. امشي بديع، خلينا نروح نشوف الأنسة. يلا. الظاهر إنه الخوني متخبين هنيك. يلا بسرعة. امشي. يعني تعوا. وقفوا شوي، يلا بسرعة.
يلا امشوا. رجعوا يلا تعال يلا بسرعة يلا يلا اوان يلا يا اولاد بسرعة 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 يلا مشي قدام. حاجة ازازة او لا؟ حاضر. دكتور اطلعوا راحوا. يلا يلا. بدك ياني اغا؟ ضاع، لا تفوت حدا. قال في خاين متسلل جوات تنظيم، ونحن لازم نخبره لزيدان ليدير باله. امرك اغا، رح روح وخبره فورا. رمزي، انا شايف انه في بتمك حكي. اغا، في واحد خاين من يلي انضموا للتنظيم الاسبوع الماضي. ليش في حدا كنت حاطط عينك عليه؟ استغفر الله. حسب معلوماتي لا. انت ليش عم تسأل؟ شو دخلك فيهم؟ بس يمكن في واحد نافذ. احكي. لانه مرتي عندها ام كتير غبية، بنتها منضمة للتنظيم، ومشان تنقذها انضمت هي. إيه بس هذا رجال، شو له علاقة بهالمرة؟ يا اغا، هي كانت حاطة دقن عيرة، اذا انا ما عرفتها. طيب احكي لي عنها. هاي المرة ضد التنظيم، وما بتحب حدا من جماعتنا، وانا كمان ما بطيقها. تقصد انه هديك المرة هي الخاين؟ نحن لازم نخبر زيدان فورا. بدي اياك تلاقي لي زيدان، لازم نحكي له القصة. طيب وين بدي الاقيه هلا؟ كان بده يروح على ضيعة صارصو، يمكن هو هنيك. امرك يا أغا. بسرعة. يلا جود. أمي ليش شفتك؟ انشغل بالي عليكي. صوتك شوي. خديجة شبك شو صاير لك؟ أمي سمعت إنهم قتلوا اللي كانوا معك، وأنا فكرت إنه صار لك شيء مثلهم. رحتي لعند حسان؟ إيه رحت، كنت بدي أقول له إنه خلص بعدين بنحكي. يلا رجعي على شغلك. إن شاء الله تقبريني. رجعي على شغلك، إذا فيك رجعي على بيتك. يلا روحي بسرعة. يلا. الحمد لله. طيب ليش ما يهربوا يخلصونا بقى؟ يعني شو له شغل بالبايكة؟ قلت له ما ردوا، بدهم يتدربوا على المسرحية. المجرمين بالضيعة وعم يدربوا على المسرحية؟ هدول جنوا؟ ليش معصب علي؟ أنا شو دخلني؟ اعطونا الانسة. زيدان، أنا بنتي مو هون. رويدة دوري عليها. مو هون، عم قل لك ما لها هون. يلا دوروا بسرعة شوي. لك شبك، عم قل لك ما لها هون. أنا حكيت مع عمر آغا وعدني تتركوا بنتي. هلا مو وقتك، شوف شغلك. استنوا هون ولا تروحوا لمحل. ما في حدا دكتور، شو رايك نفوت على البيت؟ بس لازم تتأكد انه ما في حدا. طيب ماشي. انت الدكتور مو هيك؟ اي. امشي. زيدان عم يدور عليك لانه بده يقتلك. انت ليش عم تساعدني؟ لا تتدخل، يلا روح. لازم نفوت لجوا. عم بقول لك روح روح. طب اسمعني، انا معي اولاد الضيعة وبدي خبيهم جوا.
زيدان قاعد جوا، روح. رجعوا، يلا رجعوا بسرعة. يلا بسرعة يلا بسرعة قبل ما يطلع. عجلوا. أوان. يلا بسرعة. يلا بسرعة. ايه؟ هون ايه؟ علقنا معي. وين بدهم يكونوا راحوا؟ نحن لازم نلاقيهم. لازم نقلب الدنيا عليهم، فهمان؟ يلا ولا يلا امشوا. انت شو عم تساوي هون ولا؟ أنا بعرف وين الدكتور والآنسة معلم. وينهم؟ تعالوا معي. بديع يلا نمشي. يلا يلا ولا بسرعة لشوف. زيدان، قل لي شو بدك. رويدة انتوا كملوا. طيب ماشي. يلا امشوا. يلا ولا عمر آغا بعت لك خبر بالتنظيم في خاين، نعرف هالشي. بس ما بتعرف انه مرة، وكمان عملت حالها رجال وفاتت بالتنظيم لحتى تخلص بنتها. هي بتكون حماتي، بس عمر آغا شاكك انه تكون متعاونة مع الدولة. لازم يكون عزت. طيب كيف شكلها؟ حاطة دقن ومو طويلة وعيونها كتير كبار. ما قلت لك هذا هو شكل عزت. لازم نقتلها فورا. بديع استنى شوي، لازم نعرف شو بدها تساوي، مع مين بدها تتعامل. يعني بركي عم تشتغل معنا، إذا مو هيك حساب عسير. وينهم هدول؟ فاتوا على البيت، بس هن مسلحين، مشان هيك ما قدرت الحقهم. منيح، امشي. بديع شوف وين جوا. حاضر. فوتوا يلا انتوا. يا بنتي هذا هو بيتنا يا عمري، بوس ايدك تتذكري. يلا تعالوا بسرعة شوي. يلا حبيباتي، اللي بده شي يحكي. زينب جبنا لك مي. يسلموا بابا، هات عنك. عبدو، نحن ما عاد فينا نطلع، انت رح تساعدنا بكل شيء. تأمر دكتور. يلا الله يعطيكم العافية ابني. الله يعافيك بابا. تسلم. الله يعافيك. تفضل عمي. زيدان اللي شو فيه؟ ما لقينا حدا جوا. انت عم تضحك علينا ولا؟ لا عسلامتكم. خليني اقتل هالخاين. رويدة خدي سلاحه. يلا بسرعة بدي خلص عليه. طيب أنا شو ذنبي إذا هن انهربوا؟ لا تقتلوني، أنا بعرف هالضيعة شبر شبر، صدقني رح ألاقيهم. راس ولك راس. بديع خلينا نروح ندور. يلا قوم. يا بنتي ساعديني بالقومة، ساعديني يا بنتي. يلا انت ساعده. يلا قوم يلا خلصنا قوم بقى. كان لازم تتركني خلص عليه. طول بالك شوي. خلونا ندور عليهم بسرعة. ما في طريقة تانية لندور على الأنسة والدكتور؟ رح ندور على الفاضي. أهل الضيعة كلاب ما رح يسلموهم لأنهم بيحبوهم كتير. طيب شو بدنا نساوي؟ الظاهر إني لقيت الطريقة التانية لحتى نلاقيهم. رشاد قلت لي بدك بنتك معك. حكيت مع عمرو آغا. بعرف، بس في تغيير بسيط. بنتك مقابل دكتور. هن بالبايكة القديمة، قفا بيتنا موجودة.
بلشوا. ابني حبيبي، بدنا نروح ونورجيهم المسرحية؟ نحن مالنا رايحين حبيبتي، هن بدهم يجوا يشوفوا هون. كتير منيح، أحسن ما نروح لعندهم. واخيرا رح نصير ممثلين. عال منيح كتير. أنسى إذا رحنا لهالمسابقة بياخدونا على المدينة، مو هيك؟ طارق يلا يلا فوتوا. يلا تعال. لك ما دورتوا؟ شو بدكم لسه؟ خلاص وصلت حلقكم. تعالوا يا اولاد يلا اوام. يلا هلا وراك. أنا خايفة. تعي يلا يلا انزلي. انت تعال بسرعة. انزل يلا. نزلي راسك يلا. انت تعال هون وانت هون. انت مو نازل؟ ما عاد في محل يا زينب، بلا ما يضيق نفسكم. بديع سير الباب. انت متأكد؟ ايه. تعالوا بسرعة يلا كسروه. يلا. إذا سكرت رح يخافوا كثير من العتمة. طيب استني شوي. دير بالك على حالك. لا تاكي هم. كثير خايفين. بدي أمي. وطوا صوتكم مشان ما يسمعونا. دوروا منيح. وقف عندك. رجع لورا ولا اتركوا مواريدكم. يلا شو ما سمعتوا؟ طيب يلا. تكرم يا عم عزت. يلا انقلعوا كلكم لبرا. يلا يلا. بديع اعملي اللي بده اياه. واقف بديع. هيك وما بدك قتله؟ طبعا بدي، بس رويدا رح تقتله. يلا لشوف اوصي. رويدا اقتلي. يلا اقتليه. نرمين بنتي. أنا العمى شو هاد؟ بنتي نرمين، أنا أمك. لا تقوصيني حبيبتي. نرمين أنا أمك. أمك أمك. برافو رويدا. شايفة هي نهايتها مثل باقي الخونة. يلا بديع خلينا ندور عليه.
بديع. ها؟ بديع، ربي كأنه في زيدان، أنا هون. أنا بستسلم. أخيرا التقيت أنا وياك يا دكتور. امشي، كان قلت لي مسرحية. يلا امشي ولا صح. يلا امشي ولا. يا دكتور امشي، يلا يلا. خالي سناء، خالي سناء، أول مرة قدرت تنفذ مني، وتاني مرة نفدت يا دكتور، بس هلأ اقتله بالأول بعدين رد على التليفون. يعني وين بده يهرب؟ رح يقدر يطلع من هون عايش؟ ألو، شو عرفتني؟ طبعا عمر آغا. لا تأذيه للدكتور. شو؟ طيب ليش؟ هي أوامر يا زيدان، لا تتدخل فيها. منيح اللي اجيتوا بالوقت المناسب، لأنه جماعتنا صاروا بالضيعة وكانوا رح يموتوه للدكتور. الدكتور علاقته منيحة مع الناس بالضيعة، مشان هيك عم يتكبر علينا. صحيح ما في سلاح بإيده، بس كثير عم يأذينا وصار الوقت لنخلص منه، وأنا ما عندي أي مانع على تطبيق خطتنا. يعني عم فكر إنه إجا الوقت المناسب لينقتل الدكتور وينزاح عن طريقنا. انت كتير عم تستعجل، يعني كل شيء بوقته حلو، ما بنستفيد ابدا هلا لما بيقوم واحد كردي ليقتل واحد تركي لانه ما قدر عليه. هلا الوقت مو مناسب، كان لازم الدكتور ينقتل من زمان، يعني نحن غلطنا وقت تركناه، وهلا عمرو ما لازم يأذي ابدا للدكتور. تأمر معلم. تعرفوا انه كله بسببكم، كنت بعتمد عليكم، بدي افهم ليش ضيعتوا الفرصه، ليش؟ يلا قولوا لي، ليش لعبتوا علينا؟ مو على اساس هذا اتفاق؟ يعني نحن ما صار لنا زمان عم نوفي بكل شيء وعدناهم فيه، انتم هلا بعملتكم هي رح تضيعوا هيبتنا وقوتنا قدامهم، بس على الفاضي، لانه ما قدرتوا تساووا شيء ابدا، حتى ضليتوا مثل ما انتم وما قدرتوا غيرتوا قناعاتكم، انا ما عم افهم شو عم يصير ابدا. لما بترفع صوتك انت عم تثبت انك صرت ضعيف. اللي على اساس شو يعني عم تحكي انت ورفقاتك؟ ولا خانتك ذاكرتك ونسيت قديش باستيادي لصرت هون؟ رحت وترجيت قيادتنا، شو نسيت كيف انحنيت قدامهم؟ واللي بدي اياه انك تعرف انه انت بفضلنا صرت هون، ماشي؟ بس الحق علينا اللي وثقنا بواحد مثلك. على فكرة انت ما بتفرق ابدا عن اللي سبقوك. لا مو هيك، بس يمكن لانه انفعلت شوي وارتفع ضغطي. احسن شيء انه ننسى، بس نحن حكينا من زمان عن المبادئ الاساسيه تبع خطتنا، لازم نساوي الحرب، ومشان هيك نحن لازم ناسس لنا شي مجموعه، وتكون هي المجموعه للعمل السري اللي بخصنا، وبيشترك فيها كل الهيئات يلي انتم عم تمثلوها، وكل الاسماء يلي نحن بدنا نقدمها، هيك احسن شيء، يعني انا هيك رايي. طيب في وقت محدد لنساوي كل هالشي؟ لا ما في، بس احسن شيء انه ندبر الاسماء والمعلومات اللي بتهمنا باسرع وقت ممكن. طيب ليش عم تستعجل؟ يعني اول شيء لازم نهيئ الارضيه السياسيه المناسبه لهالشيء،
يعني لازم ننسق شغلنا مع الكل، وخاصة مع أجهزة الإعلام ومنظمات الدفاع المدني والفكرية كمان. وما بدي تهملوا باقي المنظمات والجامعات أبدا، حتى لازم تقربون منا. إيه صحيح، ما بدي إياكم تنسوا رفقاتنا بالأجهزة الحكومية والناس يلي شهرناهم، والمفروض إنه يدعمنا التنظيم اللي هو تحت سيطرتنا. ايه بس نحن مثل الاعلام، يعني بشكل دائم بنقول انه البلد وصل لمرحله اقتصاديه مرهونه بالخارج، وعم ننشر باستمرار مواضيع انه باي لحظه ممكن نعيش ازمه اقتصاديه، وبشكل خاص نحن عم نوجه الصحافه لتتناول مواضيع عمليات الاصلاح للمؤسسات الاقتصاديه من خلال سيناريوهات مخفيه. بس هلا اهم شيء انه نحول هاي البلد لمنطقه مليانه بالاصدقاء والاعداء، ونضخم الامور اللي بتساعدنا نوصل لهالمرحله، وهيك نحن بنكون وصلنا ليلي بدنا اياه وعملنا بالبلد بلبله منظمه. يعني أنا برأيي كمان إنه ما تنسوا أبدا إنكم تبرزوا قلق المؤسسات الاقتصادية من هالوضع يلي عم بيصير بالبلد، وهيك بنكون حققنا أهدافنا وبدون ما نتعذب. أنا بعرف هالشي مالي نسيان، ومخطط كمان ننشر إنه الوضع بخطر بكل محل، والمفروض إنه نستمر بهالشي بدون كلل أو ملل لحتى نقدر نرسخ الخوف عند كل العالم يلي بهالبلد. والله عجبتني هالشغلة، يعني رح نصير نشوف أيام حلوة. واعذروني لأنه في موضوع تاني حابة أحكي فيه. انتوا صار عندكم شي خبر بالمبالغ اللي دفعتوها للمحطات التلفزيونية ووكالات الأنباء؟ لأنه هلأ عم بحققوا بالمصادر اللي حولت هي المبالغ، وسمعت كمان إنه هالشغلة ما رح تمضى على خير، مشان هيك حبيت خبركم. بس الشغله لا يمكن تاثر علينا ابدا، وحتى اذا اثرت ما رح تتجاوز مجموعه اللوبي اللي عم تساوي كل شيء بهالبلد. يمكن أهم نقطة بخطة الحرب الواسعة مسألة المجتمع وتطوره. بقى لازم نحن نخلق التباينات والاختلافات بسلسلة من الشغلات اللي نحن بنختارها، مثل الهوية واللغة والقناعة، ولازم نورجيهم الاختلاف بالمسألة الثقافية. هيك بنكون ما عم نترك لهم مجال ابدا انه يعيشوا بالعادات والتقاليد تبعهم. المفروض انه نحن يلي نحدثهم بالمجلات والمسلسلات اللي عم يشوفوها، وتحت شعارات نحن بنحددها بنعيشهم مثل ما بدنا، وبنهدم القيم يلي كانوا عايشين عليها. أصبح لازم نخلق حالة مواجهة بين الشعب بالمسائل الثقافية والأخلاقية. لازم نهد شيء اسمه أسرة، بدنا نخليهم ينسوا هالبلد. بدنا نعيشهم بحالة شك وخوف. مو بس هيك، لازم ما نخليهم يعتمدوا على حالهم ابدا، ولازم كمان ما نخليهم يشعروا بالتفاؤل. بس المفروض نعمل هالشي بشكل يكون كتير سري، ونحط الحق على الزمن، ونخلق حالات من الازمات الصغيرة يلي ما بتخلص نهائيا. طيب نحن شو بدنا نساوي اذا بتتسرب الاحاديث والخطط تبعنا؟ يفضحونا على صفحات الانترنت. ايه بسيطة كتير، منقول اهدافنا لاجهزة الاعلام، وبدنا نلاقي شي حدا نحمله المسؤولية، يعني مثل المتعلقين بالوطن. نحن لازم نخلق التوتر بين المنظمات الدينية والمنظمات السياسية من جهة، والتنظيمات الارهابية من جهة ثانية. يعني نحن لازم نستفيد من هالشهرين يلي جايين، وبالاخص الايام الاولى من الشهر، والمفروض انه نحن ننفذ كم عملية ارهابية ضد الناس الابرياء بالمنطقة، وهذا بيكون الاساس المتين لحرب كتير كبيرة نحن عم نخطط لها. إيه بس الوضع ما يغيب ابدا عن اجهزة الاعلام ووكالة الاستخبارات الاجنبية، وعلى ما يبدو انه بعض قيادات التنظيم عم تشتغل لصالح الاستخبارات. ما في مشكلة، مو مهم ابدا، انتوا استمروا بالتحضير للعمليات. وين ما كان بيلتقى ناس حسالات بالمجتمع، وخاصة هدول اللي بيشتغلوا بالاعمال المنحطة، هدول لازم نستفيد منهم ونحافظ عليهم ونطورهم، وبعدين منديرهم ومنورجيهم حقيقة الحياة، ومنضمهم للتنظيم، وهيك منكون استفدنا منهم بشكل مباشر. صحيح بدنا نتعب عليهم شوي، بس راح يصيروا تحت امرنا. اللي يا زلمه بده يكون؟ قلت لك خلينا نقتله ونخلص منه، ليش ما خليتني؟ ليش؟ العسكر قرب يوصل من الضيعة، لازم نهرب. احسن شيء، يلا رويدا يلا قومي، انت بعدين حسابك. يلا بديع يلا. نفدت هالمرة، نفدت. يلا بديع. لازم نحن نخلي الدكتور يعيش شوي، وبس يجي الوقت المناسب بنعاقبه بالطريقة المناسبة يلي بتليق فيه. خالي سناء، خالي سناء مشان الله ردي. خالي سناء، خالي سناء، خالي. ابني خالي سناء،
خالي سناء،